قبل ما نبداو ليكزامبل ديالنا نحاول نوريكم يعني كيفاش تحملوا لوجيسيال اللي غادي نخدموا به. مثلا انا غنخدم بلوجيسيال ديف سي بلس بلس، ثم يعني كاين بزاف ديال البرامج يمكن لكم تستعملوهم، مثلا كود بلوك اكسيتيرا. دونك يعني يمكن لكم تحملوا اللي كترتاحوا فيه، متفقين؟ دونك بيان سور باغ اكزومبل انا ديف سي بلس بلس يعني بسيط سهل، ما فيش بزاف ديال الحوايج. دونك طابي سير جوجل ديف سي بلس بلس اكسيتيرا. دونك يعني عطاك بزاف ديال المواقع لي سيت، اختار السيت اللي بغيتي. باغ اكزومبل انا تيليشارجيتهم من هذا كومون سا مارش. اوكي بيان سور تيليشارجي ديف سي بلس بلس غراتوي، اوكي يعني مجاني، يعني ماشي شي حاجه اللي صعيبه. اي بيان سور غتكليكي على تيليشارجي. دونك باغ اكزومبل ايسي عندنا 47.09 ميغا، دونك 47.09 ميغا. بيان سور يعني الحجم ديالو صغير بزاف. بيان اي بيان سور غادي تانستالي، الانستالاسيون يعني مباشره، يعني ماشي شي حاجه صعيبه، متفقين؟ سويفون انستالي اكسيتيرا نيكست نيكست اولا هادي على حسب اللغه ديال الحاسوب ديالك، وغتثبتو على الحاسوب ديالك. بيان دونك غادي تعطيك واحد الايقونه في سطح المكتب ديالك في البيرو، يعني كومسا. دونك تكليكي عليها وتدخل البرنامج ديالك، يعني لوجيسيال ديف سي بلس بلس. بيان دونك يعني واجهه البرنامج هي هادي. بيان دونك لاحظوا معايا مزيان، اول حاجه خصني نكريي بروجي. دونك كيفاش نكري بروجي؟ سوا غنمشي للفيشي وغندير نوفو وغندير بروجي، سوا تو سامبلومون غنكليكي على هاد البابي، لو بابي غري، غتعطيني بيان سور فيشي سورس ولا بروجي. دونك كليكي على بروجي. هنا غنحتاجو بيان سور كونسول ابليكاسيون. اوكي وما تنساوش تكون يعني هاد الخانه هي اللي مكاينه، يعني ما كايناش في السي، كاينه في السي بلس بلس، متفقين؟ بيان دونك كونسول ابليكاسيون. اوكي بيان دونك يعطيك يعني فين غتخزنو، يعني باغ اكزومبل انا غنخزنو هنا، مثلا نسميه اكزومبل اكزومبل اي انغوجيستري. بيان غيعطيك هادشي باغ ديفو، دونك نمسحو هادشي كامل، متفقين؟ بعدنا ما نديرو به. بيان دونك اول حاجه نبدا بلي بيبليوتيك. دونك لي بيبليوتيك اللي غنستعمل في هاد الكور كامل غنحاول نكتبهم لكم هنا. بالنسبه لسي بلس بلس، سي بلس بلس يعني لي بيبليوتيك اللي غنستعمل يعني غير جوج، ماشي شي حاجه صعيبه. اي او ستريم اي اي او مانيب. اوكي ستريم دونك تيت واحد الاو اي اي او مانيب. اي او مانيب. بيان بالنسبه بيان سور لي بيبليوتيك اللي كاينين في السي وغنستعملهم كذلك في سي بلس بلس، دونك غنستعمل مثلا 4 ديال لي بيبليوتيك اولا 3 ما كنعتقد. دونك استوديو بيان سور ضروري، استوديو. كذلك عندنا استدليب، استدليب. كذلك عندنا سترينغ، سترينغ. عندنا كذلك مات، متفقين؟ بيان هادو لي بيبليوتيك اللي غنستعمل. دونك فاش نحتاجو شي فونكسيون غنقلبو على البيبليوتيك اللي كاينه فيها ونستعملوها بكل بساطه، متفقين؟ بيان ايو ستريم اي او ماني. دونك كيفاش كنديكلاري لي بيبليوتيك؟ دونك الديكلاراسيون سامبل، سامبلومون كدير دياز اوكي انكلود او انكلود. انكلود يعني التضمن، تو سامبلومون انكلود يعني التضمن، يعني من انكلو. اوكي بيان لانكلوزيون. انكلود يعني التضمن هادوك لي فونكسيون اللي كاينين في هاد البيبليوتيك غنستعملوهم في هاد البروغرام ديالنا، متفقين؟ بيان بيان سور اونتر بيان سور انفيريور اي سوبيريور كنكتبو بيبليوتيك. باغ اكزومبل غنكتب بيبليوتيك ديال سي بلس بلس، دونك تو سامبلومون ديريكتومون كتكتب يعني لو نون ديالها. اوكي يعني اي او ستريم باغ اكزومبل اي او ستريم اي ستريم. اي بيان سور لا ميم مانيير هنا بيان سور كنبدل لو نون اي او مانيب، اي او مانيب. بيان بالنسبه بيان سور لاحظوا معايا مزيان، بالنسبه بيان سور لي بيبليوتيك الاخرين ديال السي اتونسيون شنو قلت لكم، بصح هادو خليهم من بعد. اشنو قلت لكم؟ مثلا جا درت ديريكتومون لو نون ديال البيبليوتيك سي. بيان سور فاش كنا في لونغا سي كنا كنديرو استوديو وكنديرو بوان اش بوان هذا. اوكي كنا كنديفينيو اولا كنديكلاريو البيبليوتيك. مي في سي بلس بلس عفوا ماشي بحال هكا.
واش غنديرو كا؟ نو، قلت لكم كديروا دائما كتسبقوها بالسي. نديرو مثلا نفترضوا ان بيان سور ما درناش، دونك نختبروا هادشي واش صحيح باش نعرفوا واش عندنا هادشي صحيح ولا لا. متفقين؟ دونك هادي بيان سور هي باش كتعرف شي واش صحيح ولا لا، كتكومبيلي بيان سور هنا ليكزيكسيون. اوكي بيان، لاحظوا معايا كيعطيك ديفو، دونك يعني هادشي خطا. اوكي بيان، دونك يعني علاش؟ حيت ما درناش سي. دونك تو سامبلومون كنزيدو سي، كنكومبيلي سوا كنكومبيلي ب اف 9 اولا بهاد الزر اللي كاين هنا. اوكي بهاد البوطون اللي كاين الفوق. متفقين؟ هذا اولا اف 9. دونك مثلا نديرو اف 9. متفقين؟ اي بيان سور بيان، دونك بيان ها هو قبلو. متفقين؟ نفس الطريقه يعني لي بيبليوتيك الاخرين. دونك كوبي كولي كولي كولي. بيان سور ici غادي نكتبو stdlib. هنا string اولا c string string، و بيان سور ici cmat. بيان، دونك واش غيقبلوا لنا هادشي؟ شوف بيان، دونك قبلوا. متفقين؟ سي سترينغ فين كاين البروبليم؟ نسيت اخ باردون. بيان تري بيان، دونك دائما كومبيلي نشوف واش عندي شي خطا. متفقين؟ بيان، دونك دابا ديفينيت بيان سور لي بيبليوتيك. دونك دابا غنكتب بيان سور فونكسيون برينسيبال ماين. بيان، مي قبل شنو قلت لكم؟ دائما سي بلس بلس لا فونكسيون برينسيبال مين كتغوتورني ان اونتي دائما. اوكي باغ اكزومبل نفترضوا انا درت فويد باغ اكزومبل ici les parenthèses et les accolades, accolades fermées, accolades ouvertes. Bien, donc F9. donc لاحظوا معايا شنو غادي يوقع. ما غاديش يقبل لي البروغرام هاد الفونكسيون، اي نورمالمون وي دابا هاو عطاني ايرور. متفقين؟ دونك عطاني ايرور حيت بيان سور درت لي فويد. دونك نديرو انت غادي يقبلها. متفقين؟ بيان ها هو قبلها. اي بيان سور في الاخير كنديرو ريتور زيرو اولا زيرو ولا ان ولا اكسيتيرا. دونك حنا بيان سور كنتفقوا على زيرو. يعني علاش كنديرو هاد ريتور زيرو؟ يعني جو سامبلومون كنقول لكم ان البروغرام ساهله. متفقين؟ ساهله. باغ اكزومبل غنستعمل برينت اف. برينت اف يعني هي اللي كنافيشيو فيها، كنافيشيو في سي. في لونغاج سي كنا كنستعملو برينت اف سكان اف. سكان اف بور ليكريتور او سكان اف بور ليكريتور او برينت اف بور لافيشاج. دونك باغ اكزومبل تستعمل برينت اف. برينت اف بيان سور كنديرو بيان سور اونتر لي بارونتيز بيان سور بوين فيرغول، حيت قلنا توت لي انستركسيون دوا ديتيرميني بار بوين فيرغول. يعني دائما خصنا ننتهيو بوين فيرغول باش نبين بان البروغرام هذيك راه انستركسيون. اي بيان سور اونتر لي غويمي كنكتبو بيان سور الميساج. باغ اكزومبل بونجور بونجور تو لو موند تو لو موند. دونك ليكزيكسيون ها هي كاينه هنا اولا كومبيلي بيان سور اكزيكوتي او ميم طون. اوكي دونك غادي اكزيكوتي او كومبيلي او ميم طون، يعني كتورك على اف 11 ولا هاد الزر هذا. متفقين؟ بيان كيف ما شفتوا يعني بونجور تو الموند. بيان، دونك هذا بروميير اكزومبل كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا لحد الان. يعني لي بيبليوتيك اللي كاينين في سي باش نديكلاريهم في سي بلس بلس كنسبقهم بالسي. متفقين؟ بالسي ها هي توت لي بيبليوتيك. وبيان سور فاش كتكون عندنا بيبليوتيك مديفينيا في سي بلس بلس تو سامبلومون كنكتب لو نون ديالها ديريكتومون. متفقين؟ بيان، ودائما لا فونكسيون برينسيبال ماين دائما كتغوتورنو ليا ان اونتي. متفقين؟ بيان، اي بيان سور لاحظوا معايا مزيان هنايا شنو كتبوا لي ماي بوين سي بي بي، يعني لو نون ديال الفيشي بوين سي بي بي يعني النوع ديالو سي بلس بلس. سي بي بي يعني سي بلس بلس. متفقين؟ كنتمنى تكون تبان لكم يعني النوع اولا التيب ديال هاد الفيشي. متفقين؟ بيان، دونك هادشي بيان سور اللي عرفناه لحد الان بلا ما نزيد نكثر عليكم. بيان.